دونك بقات لينا الكا هي من 0 حتى ل بي ديال 2 اكس الكوس او كاري ديال اكس ديد اكس. دونك هنايا الا مشينا تختاري هادي اختاريناها هي الاو وهادي هي الفي بريم. المشكل عندنا هادي ما تنعرفوش لها الداله الاصليه، هادي راه او كاري ما تنعرفوش لها الداله الاصليه ديالها. دونك شنو غادي نديرو؟ عندنا واحد الخاصيه قريناها في سيزيام هي الكوس او كاري ديال اكس شنو تتساوي، اولا الكوس نجبدوها من الخاصيه دو اكس تتساوي هي دو الكوس او كاري ديال اكس موان زان. دونك غنحولو هادي لهاد الجهه تبقى لي تولي لنا الكوس ديال دو اكس زائد ان تتساوي دو الكوس او كاري اكس. حول هادي بالقسمه تولي الكوس دو اكس زائد واحد سور دو تتساوي الكوس او كاري ديال اكس. دونك الكوس او كاري ديال اكس تساوي 1 سور 2 الكوس ديال 2 اكس زائد 1 سور 2. دونك دابا الكا كنديرو نحسبوها. الكا اش غادي تولي ليا؟ الكا تتساوي هي التكامل من 0 حتى ل بي ديال 2 اكس وبلاصه هاد الكوس كاري غنكتب 1 سور 2 الكوس 2 اكس زائد 1 سور 2 ديد اكس. دونك غادي نشر هادي في هادي غتمشي جوج مع جوج غتبقى ليا الاكس الكوس دو اكس، هادي في هادي تمشي مع جوج مع جوج غتبقى ليا هي الاكس ديد اكس. دونك من 0 حتى لبي ديال اكس الكوس دو اكس زائد نفصل التكامل ديد اكس بعدا زائد اكس من 0 حتى لبي ديال ديد اكس. دونك هادي ديجا خرجناها قبل هي الجي. دونك هادي خرجت لينا هي بي زائد 2 على 8 زائد هادي الدالة الأصلية ديالها هي إكس كاري سور 2 ما بين 0 و بي. دونك هي بي زائد 2 سور 8 زائد بي أو كاري على جوج ناقص 0 على جوج هي 0. دونك الكا هي هادي صافي. دونك كتبقى لينا ال سهلة. ال عندنا ال تتساوي ليا من 0 حتى بي سور 4 ديال اكس الكوس او كاري اكس ديد اكس. هادي اول حاجه هو اننا نفصلوها. دونك شنو غادي تولي اكس مضروبه في 1 سور الكوس او كاري اكس ديد اكس. شكون غنختار الاو هي الاكس وغنديرو ليها البريم. دونك هي واحد غنختارو الفي بريم هي واحد سور كوس او كاري والاو ديالها يعني الأصلي الفي ديالها يعني الأصلية هي الطونجونت أو كاري ديال إكس أولا لا 1 سور الكوس أو كاري ديال إكس غير طونجونت ديال إكس. دونك هادي في هادي موان هادي في هادي. دونك شنو غادي تعطينا هي إكس الدالة الأصلية تعطينا هي إكس طونجونت ديال إكس ما بين 0 و بي سور 4 موان تعطينا الطونجونت فواحد يعني التكامل من 0 حتى لبي سور 4 ديال طونجونت ديال إكس فواحد هي طونجونت ديال إكس. دونك هي إكس طونجونت ديال إكس غتبقى تتعوضوها بي سور 4 موان هادي شناهي هي سينوس إكس على الكوس إكس ديت إكس. دونك شنو غادي تولي ليا هي إكس طونجونت ديال إكس ما بين 0 بي سور 4 هنا غتولي بلوس وهاد الموا ندخلوه هنا 0 تا بي سور 4 موان سينوس ديال إكس الكوس ديال إكس ديد إكس. علاش دخلت هادي هنا؟ باش تولي الفوق. علاش دخلت الموا هنايا؟ باش تولي الفوق هو الاشتقاق ديال التحت. دونك شنو غادي تولي لينا إكس طونجونت ديال إكس ما بين 0 بي سور 4 زائد التكامل من 0 حتى بي سور 4 هاد الفوقاني قلنا هو البريم ديال كوس إكس هو موان سينوس إكس. دونك إلا كانت البريم على الكوس شنو تتكون الدالة الأصلية؟ ولتحت أس واحد شنو تتكون الدالة الأصلية؟ هي الألان ديال لا فالور أبسولي ديال التحتاني. دونك الكوس إكس ما بين 0 و بي سور 4. دونك غتبقى ليكم غير التعويض والال غتخرج هي بي سور 4 موان 1 سور 2 الألان ديال 2.